Salut صحاباتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. Alors اليوم رحت directement قضيت شوية لداري، كان عندي بزاف ما قضيتش، ما عندي ضياف كما قلت لكم، la belle-famille راهم عندي، donc قضيت غير à peu près واش يخصوني هاد اليومين، parce que ما نحبش نقضي quantité، surtout كي نكون رايحة déplacement ولا نخاف يقعدوا يفسدوا. تعرفوا l'électricité تاعنا حنا تروح وتولي. شوفوا لقيت هاد الساعة واش هنايا، حمامه صبتها تدور تشرب في الماء في centre commercial. Voilà، المهم شريت شي خضرة، شريت غير تاع اليوم غدوه، وشريت شي les légumes، شريت كامل واش كان خاصني في الدار. ومن بعد تيك رحت directement la caisse، خلصت les produits تاعي، رحت la voiture، حط déposit القضيان ديالي. ومن بعد تيك رحت pardon، رحت la clinique عند دكتور بالواضح. كما على بالكم j'ai repris mes séances de laser، reprenit هاد اليومين، donc رحت درت ma séance. كما كنت تشوفوا la clinique تاعها جاية في دار ضياف جايه. دوك نخلي لكم هنا la page انستغرام تاعها تشوفوا فيها l'adresse، numéro téléphone وكامل les détails. واروح نوريكم l'appareil جديدة ديالها. دوكا نخيرو la partie اللي راح نخدموها. Pièce. C'est grâce à la pièce Moveo هذا اللي ما تكونش عندنا la douleur. Très bien, très bien. C'est grâce à ça. ال phototype تاعك انت راكو على حسب la couleur de la peau، نخيرو la couleur 4. قولي لي la couleur تاع ال poil تاعك كيفاش داير؟ Foncé. ماشي noir؟ Je pense noir. Oui, normalement noir. الناس اللي مالفين يديروا لازر على بالهم باللي لازر يوجع grave، surtout في les zones intimes، في le visage وين عندنا شعره طويلة وخشينه. Mais الحاجة اللي vraiment choquatني في هاد لازر الجديد اللي جابته دكتور بالواضح، c'est sans douleur، بارد بدون اي الم، soit في les zones intimes، le visage، le maillot، les aisselles، les demi-bras، les jambes، والو. كي نقول لكم والو والو، تحسوه بارد، روعه روعه. ان شاء الله dans quelques jours نعطيكم ال résultat.